كابتن احمد مجاهد رئيس نادي بيجا، النهارده شفنا مباراه قويه وتعادل 1-1 والوصول للنقطه 28. تقييمك للمباراه يا كابتن؟ الحمد لله، هي الكوره كده. الحمد لله على كل شيء. الكورة احنا عايزين تقييم فني. والله المباراه فنيا كانت كويس، يعني انا شايف ان الفرقتين عندهم هدف والفرقتين بيكافحوا عشان الثلاثه بونت. احنا الله يكون في عون، انا هقول رجالتي مش لاعيبتي، كتر خيرهم. انا بلعب تقريبا، انا يعني انت حضرتك بتكلمني النهارده، انا لاعب يوم السبت، فانا بلعب كل 3 ايام ماتش من بدايه الدوري، وانا كده وانا الفرقه الوحيده، وبلاعب فرق مريحه النهارده، فهو بيجي لي وهو رايح وفريش وجاهز. انا بلعب كل يوم بالوضع دوت، عندي اصابات ما بتلحقش تدخل، عندي غيابات ما بتلحقش تدخل. الحمد لله الرجاله وكتر خيرهم. وانا يعني انا بصراحه مش شاغل دماغي بنتيجه الماتش. تمام. انا خلاص، انا الحمد لله انا الاول، وان شاء الله هكمل اول. كل ماتش هنزود الفرق، وربنا يوفق الفرقه اللي هتحصلنا وتبقى الثاني ان شاء الله يعني. كده لسه متوقع مباراه الميجا مع السنبلاويه يوم السبت ان شاء الله. هل الدور الثاني هيبدا على طول يا كابتن، ولا في انتوا مريحين شويه؟ اللي انا عرفته من المنطقه ان احنا هنلعب السبت اللي بعدها على طول، اللي هو بدايه الدور الثاني. نقول ده اجهاد برضه زياده على اللعيبه. ده اجهاد، بس هم طبعا يعني كتر خيرهم، يعني احنا الفتره اللي فاتت ضغطنا كتير، ربنا كرمنا وركبنا اول الجدول واحنا جايين من تحت خالص، فالحمد لله ان هم وصلوا لكده. يعني عم وصلنا لمرحله الاجهاد كنا ركبنا اول الحمد لله. لا، فرقه كبيره بتلعب على بطوله. الحمد لله، ربنا يكرم ان شاء الله ويوفقنا في اللي جاي، وان شاء الله اعتقد ان احنا ان شاء الله هيبقى لنا نصيب في الترقي ان شاء الله. بالتوفيق يا كابتن.